السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواني، نتمنىكم تكونوا بألف خير إن شاء الله. فلهذا فضلا وليس أمرا ما تبخلوش علينا باللايك ديالكم باش ما يتسنيناش هذا الفيديو، على أساس بأنه فيه معطيات وفيه صور وفيه مسائل اللي هي جد مهمة اللي كتحدث على الجلسة ديال اليوم. وكذلك ما تنساوش الضغط على زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، وشكرا لكم وجزاكم الله كل خير. فإخواني، آخر المستجدات على الجلسة ديال اليوم في الصباح اليوم كانت من المحتمل أن المواجهة اللي كانت غتكون ما بين السيد المدني سعيدة شرف سلطانة ومصطفى ماهر والأربعة المتهمات اللي هما دنيا بط ابتسام ودنيا بطمة صوفيا الشاكري وعائشة إياش. فإذا بنا كنتفاجئوا ما كيحضرش الأستاذ المدني في المكان المتوقع، ولكن ما عرفناش اشنو هو السبب، وما حضرتش السيدة شرف كذلك، ولكن اللي حضر سلطانة وحضرت المغنية، فهي حضرت بالمعية ديال الزوج ديالها، فهما حضروا صباح اليوم. والخبر اللي غادي نقول لكم من داخل المحكمة أن المغنية مأتولت أمام هيئة المحكمة وهي في قفص الاتهام برفقة باقي المتهمات بربعهم. كانوا في قفص الاتهام، وكانت سلطانة هي اللي صرحت بهذا الخبر لبعض المنابر الإعلامية. فقلنا أن المغنية حضرت مع الزوج ديالها، وكيترقب هذا الزوج ديالها واش شي واحد تيصور من داخل قاعة المحكمة باش يشوف اشنو ناوي يدير. المهم في الأمر أن المغنية حضرت، ولكن الأمر الجديد هو أن الجلسة تم تأجيلها برغم من حضور المغنية وكذلك باقي المتهمات. السبب هو اللي غادي نقول لكم إخواني علاش تم تأجيل هذه الجلسة رغم حضور المغنية، والسبب من طرف هيئة الدفاع ديال الضحايا وبالضبط النقيب الصباري، والذي أكد من خلاله سلطانة أنها ما زال يساند الضحايا. وهذا تصحيح لبعض الناس اللي قالوا أن النقيب الصباري تخلى عن الدفاع عن باقي الضحايا. فالنقيب الصباري لا زال لحد الآن هو اللي متنصب باش يدافع على سلطانة وباقي الضحايا، فهو اللي تقدم بالطلب ديال التأجيل. والسبب حسب اعتقاده لهذا التأجيل هو كيتسنى باش يكون هناك حضور للسيد المناضل الأخ المدني في جلسة المواجهة عاد تعقد الجلسة. وأظن هذا هو السبب الذي من أجله طلب دفاع الضحايا التأجيل. فهذا هو التحليل ديال النقيب الصباري، وداك الشيء علاش طلب تأجيل أي تأجيل الجلسة هذا إخواني من جهة. أما من جهة أخرى فقد كانت هناك واحد الرقابة أمنية مشددة، وهناك حضور غفير ديال الجماهير واللي كيهتفوا مني كانت خارجة، أي مني خرجت المغنية رفقة الزوج ديالها واللي كارتكور ديالها من قاعة أمام باب المحكمة، وكانوا كيهتفوا وكيقولوا تيقولوا كلمات وشها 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 إلى آخره. فهذا هو الجواب على دوك الناس الطباله ديالها اللي كيقولوا علاش تقولوا عليها بانها متهمه. وهذا الحضور ديالها في قفص الاتهام هو اكبر دليل على انها متهمه، فهي مثولت امام انظار المحكمه وهي في قفص الاتهام بجانب الثلاث متهمات الاخريات. والاستاذ المدني اخواني لحد الساعه ما عرفناش السبب ديال الغياب ديالو، واش مازال ما توصلش بالاستدعاء. فهذه النقطة ديال السيد المدني مازال ما موضحاش، فمني ان شاء الله غادي توضح لنا، راه غادي نخبركم بالامر بالجديد ديالو، اي انه غادي نعطيكم السبب في عدم حضور السيد المدني. المهم ان سلطانة كانت حاضرة مستعدة، ولكن هيئة الدفاع ارتأت بتأجيل القضية، ولربما هذا في صالح من؟ في صالح الضحايا وفي صالح هذا الملف هذا. واخا تأجلت هذه الجلسة ما هي ماشي مشكل. اظن ان النقيب كان كيتسنى ان الاستاذ المدني خصو يكون حاضر باش تكون هناك الجلسة. اما بالنسبة للاخ تحفة هذا اضافة فهو محتاج لواحد شوية ديال الراحة، والاعصاب ديالو متوترة شوية من خلال التهديدات اللي كان كيسمع، تهديدات خطيرة اللي كتوصل، وخصوصا ان الشخص اللي كان كيهدد الاستاذ تحفة بالمعطيات او اللي كيعطي المعطيات، الشخص اللي كيعطي المعطيات الاخ تحفة تعرض لمحاولة التصفية الجسدية. فالأخ تحفة راه أو تهديدات بالتعريض للتصفية الجسدية، فالأخ تحفة راه لا بأس عليه، ما عندوش والو، ولكن محتاج لواحد الراحة
المهم واحد الراحه يرتاح فيها. غادي ثاني غادي يرجع ان شاء الله بنفسيه قويه ديالته، وتكون النفسيه ديالته مرتاحه، راه غادي يخرج وغادي يعاود لينا كل شيء اشنو اللي وقع معاه. فبالنسبه لبعض الناس اللي كانوا كيقولوا ان بالامس سمعت بعض الاخوه اليوتيوبرز قالوا باننا ان الاستاذ المديمي في المصحه وانه مريض بزاف وبانه راه زعما راه مهلوك، ولكن هذا الشيء غير صحيح. فالاكيد ثم الاكيد ان السيد المديمي ما كانش في الجناح اللي فيه سيمو ظهير وعندنا الساكن، وانما كان في مصحه خاصه بالشجن، وهذا صحيح ومؤكد من مصدر موثوق. وهذا لا يعني ان الاستاذ المديمي راه مريض. فالاستاذ المديمي كان حصلت ليه واحد الحادثه، هذه راه معروفه من قبل، قبل اعتقاله وتهرس من رجليه، ولذلك الحاله ديالته كتستدعي انه يكون في مصحه باش يكون شويه مرتاح، لا غير. ماشي مني نسمعوا بانها مصحه بانه راه مريض او في خطر، فهذا من مصدر مؤكد اخواني. ايضا الاستاذ المديمي كاين في مصحه خاصه في سجن، لكن الصحه ديالته مزيانه 100%، بوغوس مع راسو بخير وعلى خير. فهو كان مهرس، ماشي معنى مهرس راه كيموت في المعنويات ديالو. الاخ المديمي مرتفعه ومفرحان بزاف المغاربه اللي كيدعموه وتا اللي عطاوها ليه الناس. مهم اش نقول لكم اخواني بان فرق، ولكن نتمنوا انه يحضر ان شاء الله الجلسه المقبله، واظن ان التاجيل في صالح الضحايا وفي صالح سير هذا الملف هذا. ولهذا فمزيان التاجيل هذه المره، اولا على اساس باش يكون حاضر الاخ المديمي. فالاهم في هذه الجلسه هو انه تكون المواجهه، لانها مهمه، والشيء من خلاله المحكمه تناقش الملف ويدوز للمداوله. والاستاذ المديمي ما جاش زعما ما توجهش. اذا فهو السيد المديمي اللي فجر هذا الملف المشؤوم اللي هو ملف حمزه مومبيبي، وتعرض لعده مضايقات ولعده انتهاكات، واكثرها هو الاعتقال الحالي ديالو. فاقل حاجه هو يجي لقاعه المحكمه ويواجه المغنيه ويواجه باقي افراد العصابه بالمنسوب اليهم والاتهامات اللي عندهم. فهذا التأجيل من مصلحة كما قلنا إخواني أخواتي، من مصلحة القضية ديال هذه الجلسة. وعلى العموم إخواني فإنه تم تأجيل هذه الجلسة بطلب من دفاع الضحايا من طرف النقيب الصباري اللي كيدافع على الضحايا سلطانة. والجديد في الأمر هو أن هذا الحضور ديال المغنية اليوم هو يثبت أنها متهمة، وكذلك وهي ردا على الطبالين والنقافين ديالها اللي رافضين كلمة متهمة. فالمهم حضرات هي والزوج ديالها ودخلات من باب الرئيسي ديال المحكمه، فما بقاش داكشي اللي هو معروف كتدخل بالسياره ديالها الخاصه من الباب الخاص بالقضاة او الموظفين، فهي دخلات من الباب الكبير ديال المحكمه امام انظار كاع الجمهور. اذا اش غادي نقول اخواني اخواتي، فان هذه المغنيه هذه اللي بقات كتردد باش تحضر الجلسات وديما كتدعم او كتسبب او كتحجج بشهاده طبيه. الان كما قلنا حضرات وحضرات، ولكن راه حضرات ولكن من الداخل ديالها راه ما بغاتش تحضر، وهي ما بغاتش هذا الموقف تكون فيه، ولكن حضرات ودخلات القفص الاتهام ودخلات كما قلنا من الباب الرئيسي ديال المحكمه. فما بقاش داكشي اللي هو معروف كما قلنا كتدخل بالسياره الخاصه من الباب الخاص بالقضاة او الموظفين ديال المحكمه، فهي دخلات من الباب الكبير ديال المحكمه امام انظار كاع الجمهور اللي كانوا حاضرين هناك. وكان حضور اعلامي كبير وحضور امني مكثف، وكذلك هناك اجراءات امنيه مشدده، وكانوا الناس ملتزمين بالتعليمات ديال الدوله حول الوقايه من مرض كوفيد 19، اي اتباع التعليمات حول الوقايه من فيروس كورونا. فهي دخلت هي والزوج ديالها امام الناس امام الجمهور، ومثلت امام هيئه انظار المحكمه وهي في قفص اتهام الى جانب باقي افراد العصابه اللي هما عيشه عياش وصوفيا الشاكري وابتسام باطنه. فهم كانوا بربعه بهم اي دنيا باطمه، عيشه عياش،
سفيا الشاكري وابتسام في المكان المخصص للمتهمين. المهم اش غادي نقول لكم، وخرجت كذلك المغنيه وصورتها عدسه الكاميرا ديال شوف تي في، فبمجرد او هناك منابر اعلاميه اخرى قامت بتصوير هذا المشهد، فبمجرد وصول او دخول المغنيه في قفص الاتهام فهي متهمه في قضيه اجراميه اللي هي قضيه ملف المشؤوم اللي هو ملف حساب حمزه أم بيبي. إذا إخواني قد تم تأجيل الجلسة والمغنية مثلت أمام المحكمة في قفص الاتهام، وهذا كل ما لدينا إخواني أخواتي، وإلى حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسوش إخواني الدعم ديالكم باللايك، لأن السلاح ضد هاد الناس، السلاح القوي ضدهم هو لللايك. وجزاكم الله كل خير وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.